إلى جنوب شرق أوكرانيا، حيث أعلنت جمهوريتا دونيتسك ولوغانسك الشعبيتان اندماجهما وتشكيلهما لما يسمى دولة نوفيروسيا. يأتي ذلك بعد اجتماع عقده ممثلون عن الجمهوريتين وعن محافظات أوكرانية شرقية أخرى. مفدنا إلى دونيتسك من درغامي والتفاصيل. اجتماع لممثلي الأقاليم الأوكرانية الجنوبية والشرقية في دونيتسك، وهدف اللقاء الأساس كان إنشاء جبهة شعبية موحدة، فيما يعتبر تحضيرا للمشروع الأكبر، إنشاء اتحاد يطلق عليه نوفوراسيا. نعتبر أن هذه الانتخابات غير شرعية، ليس فقط في أراضي جمهوريتنا بل في أراضي دولة أوكرانيا الأجنبية، لأن رئيسها السابق تم عزله بطريقة غير شرعية عبر انقلاب عسكري حكومي. وأتوجه الآن إلى أولئك الذين أيدوا هذا الانقلاب، وهم زعماء أوروبا والولايات المتحدة الذين بذلوا أقصى جهودهم لإعطاء الصفة الشرعية لهذا الانقلاب، وهم يتحملون كل المسؤولية عما حدث في هذه الدولة وعن الوضع الراهن فيها. استحضر المشاركون ما تتعرض له هذه المناطق من عملية عسكرية وتهميش من قبل سلطات كييف، فيما لم يغب التأكيد مجددا على أن انتخابات الرئاسة الأوكرانية لن تجرى في دونيتسك ولوغانسك، وعلى الدعوة إلى إجهاضها في مناطق أخرى. أمامنا مهمتان، الأولى هي بناء الدولة الجديدة، وعلينا إزالة كل الأليغارشيين من السلطة، وذلك من أجل فصل المال عن السياسة. وبعد تنفيذ المهمة الأولى سنحتاج إلى أناس جدد يمتلكون الخبرة في إدارة شؤون الدولة، لأن المهمة الثانية تكمن في بناء الدولة وكل مؤسساتها. نقاشات نتج عنها حذف أحد أهم نقاط البيان الختامي الذي يتضمن رسائل وجهتها هذه الأقاليم إلى سلطات كييف، رسائل تتمثل أساسا في المطالبة بوقف عملياتها العسكرية ومحاسبة المسؤولين عن سفك الدماء وتعويض أهالي الضحايا. نتيجة للأحداث في الميدان خرق الدستور ودمرت الدولة الأوكرانية، وهناك الآن جمهوريتان مستقلتان في دونيتسك ولوغانسك حيث تجري عملية استعادة الدولة، ونحن باسم الجبهة الشعبية نطلب سحب قوات المحتلين من أراضينا. المراقبون يرون أن مثل هذه الاجتماعات الهادفة لتحقيق الوحدة ينقصها تنسيق سياسي وآليات عمل تجمع عليها كافة الفصائل والتيارات. لا يخفي المسؤولون في المناطق التي أعلنت استقلالها من جهة واحدة عن تفاؤلهم مما تم الاتفاق عليه هنا في دونيتسك، في وقت غابت فيه أي إشارات على تقارب محتمل مع سلطات كييف، في انتظار مرحلة يعتبرها المراقبون حاسمة، مرحلة ما بعد انتخابات الرئاسة. أمين درغامي، RT، دونيتسك، أوكرانيا.